مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم مهنيين. انا ça va الحمد لله. اليوم بسم الله على بركة الله جيتكم بوصفه les tartelettes. درت tarte au citron ودرت les tartes aux fruits. نبداو بسم الله. هنا عندي 100 غرام ولا 50 غرام تاع الزبدة كيما تحبوا، حبه تاع البيض، 3 مغارف كبار sucre glace، مغرفه مايزينا، شوية la vanille، ونطموهم بالفارينه. انا هنا خدمت ب la pâte sablée، وانتوما كل وحده واش تحب. كاين تحب دير pâte brisée. هاد الايامات ان شاء الله نزيد ندير معكم pâte brisée. نبداو بسم الله. هنا نحكم le récipient تاعي، نحط فيه الزبدة ونزيد له حبه تاع البيض ونزيدو سكر glace ونزيد مغرفه تاع la maïzena ونخلط كاع المكونات مع بعض هكذا حتى تشوفوا كامل هذاك السكر داب و la maïzena هذيك تخلطت مع البيض والزبده باش تبداو تلموها ب la farine. يعني سهله، في 5 دقائق تقدري توجديهم هكذا. هنايا راح نزيد la vanille، عندي ندير 2 cuillères ولا 3 cuillères باش ما تجينيش فيهم ريحه البيض. هنا هاي ليك la pâte كنت كملتها باش نوري لكم برك كيفاش جا القوام ديالها. شوفوا شحال طرية. درت كامل هكذا في les moules وثقبتهم ب la fourchette. هنا نوري لكم برك وحده كيفاش درتها. تحكموا هكا العجينة. هنا شوفوا بعد ما طابوا كيفاش جاو، خرجوا روعه ما شاء الله. شوف هنا في la crème au citron واش عندي؟ عندي حبه قارص تكون كبيرة، حبه بيض، 3 مغارف سكر cristallisé، مغرفه مايزينا، مغرفه زبدة، ونبداو بسم الله. هنا نرحي هذيك الحبة تاع القارص، نعصرها bien parce que ماشي حاجة 6 حبات برك، على بها درت حبه قارص. نتوما كل وحده وال quantité اللي عندها. هنا حبه تاع البيض هذيك نزيد معاها 3 مغارف تاع السكر cristallisé ونخلطهم مليح بال batteur حتى يتضاعف الحجم تاعهم، حتى يبيضوا، يدوبلا لهم ال volume. شوفوا حتى تشوفوهم دوبلا ال volume، داب كامل هذاك السكر فيهم باش تحبسوا هذاك ال batteur. هنا في la casserole كان عندي هذاك القارص اللي عصرته، فرغته في la casserole، درت عليه مغرفه تاع المايزينا ونزيد له هذاك السكر والبيض اللي كنت طلعتهم بال batteur ونحطهم فوق النار à petit feu. هنا هاي لك هذيك la mousse بعد ما عقدت ندير لها مغرفه تاع الزبدة اللي كنت قلت لكم عليها باش تحط لكم تجيكم هذيك la brillance، تجي فيها هذيك la brillance. هنا pour la décoration درت la chantilly poudre مع نص كاس ربع كاس تاع حليب، نطلعهم ونديكوري بيهم هذوك les tartes. هنا بعد ما كملت لهم la décoration درت لهم هذيك la chantilly من الفوق ب la poche à douille. قلنا نبدلو شوية خير من نديرو toujours la meringue. وهنا بعد ما حطيتهم في طبق التقديم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى تجربوهم، نتلاقى في وصفات اخرى ان شاء الله. صحة سهرتكم، صحة فطوركم، سلام.